اخرين فهمتني ووقعوا ملي كنتم باهي الغنايه يا اللي دندنتها جماعة معلش. مقبله لا وقتاش باش جوست تهبط على ان شاء الله حبيت والله ان جوست شاء الله جو نكونوا شونجي دو قدام لوك اكسبري. بارتيزون علاش فهمتني اللوك باهي بور شونجي وعد دو هذايا لوك راهو وديما وعد نحب نعرف حاجات الفن مو باهي. هذا باش انا تخرج تعرف ماشي حبيت بركه فهمتني نحكي عندي نحكي على حاجة ثلاثة تري حاضرين امبورتون نشوف فيها خاطر ديما نتبع انا ونشوف ديما سكي انتريسون باش نحكي على سامي الفهري ونوفل الورتاني سكون ابيل تو هما لي بيراميد نتاع تونس في التونسية سي فري سي دي انيماتور يسون كونو والتوانسة حبوهم وبرامجهم يعملوا فيهم. حبيت نفهمكم على حاجة بركة البرامج نتاع سي الورتاني والاخر وسي سامي الفهري اللي برو بار كونتر مي هما راهو كوبي كولي عليه مش قالها ديجا انا قلتها قبله راهو قلتها قبله قالها شو اسمه يلون كونفوكي كومون سابيل مونجيلعوني كوبي كولي من ليميسيون فرونسي. سامي الفهري تي تري انتيليجون كي خرج من الحبس il a pris la décision de passer cette les émissions نتاعو كلهم كوبي كولي. باهي اون كومونس يبدا بتاع ارتور تاع ديمونش معروف هذيك que tout le monde gagne. جون لوك دو لا رue الله يرحمه كيف ميسيون تاع هذه ديجا جو لا فوا لا تونسية حكاية تونسية فوالا فوالا والاخرى اللي فيها شو اسمه نوفل تي المعروفة برشا انا ما نتبعش برشا مي هما كلهم كوبي كلهم تاع مش ارتور نتاع كومون ديغي شو اسمه عنونا يعني سكي مالان اللي عجبني فيهم هما عملوا كوبي كولي من تاج تونسي وراهم البرودكسيون بايونتر خالصه البرودكسيون. علاش ما نعملوش حاجه تونسيه دو شينو نخرجوا حاجه من عندنا احنا تونسيه تراديسيونيل اون بو فوار. والله ساعات نشوفوا حاجات عندنا ما نحكيو في تونس عندنا باغ اكزومبل الجنوب في برشا حاجات باغ اكزومبل لي زيميسيون عندي ما نقول لك كيف هذيك نتاع عندي ما نقول لك هذه صافي لونطون في فرنسا عندها 5 سنين نتاع لو ريدو هذه فيها باسكال زوز هما دوز انيماتور ليبوك زيتي يظهر لي اللي عايشين في فرنسا يعرفوها خاطر يتي ترو كوني. علاش ما تعملوش حاجه تراديسيونيل يا سامي يا فهري يا فهري يا فهري. انا راني نكلف فيك صافي تخي لونتون كي فرونس وانا راني بون باش نقول لك كي جو سوي انا سوي ان سيتويان سام مي عامل راهو على ليبوك عامل افلام بون جي كومونسي في تونس انا عامل سيربون ا بلوم مع كولوش وإيزابيل جوزيان بالاسكو وعامل كور نوماد مع فيتوري بالليبه وعامل سيربون بلوم فام اركيتكت ودي كور ميتراج وعامل مع واحد زاد رياليزاتور كان يجينا في لايتشوران على ليبوك ساك دو نو جي با مي بون ما مومون حبيت ومثلت حتى مع منى نور الدين معلش كان نتذكر منى نور الدين مثلت معاه انا مع هليل على ليبوك في فيلم وقت عملناه رقية اسمه انا ومنى نور الدين ونعيم الجاني واحمد السنوسي الله يرحمه وجابيت فاصون حتى جينيك عندي وداير نحب التلفزه التونسيه والله حاولت وقتها عملنا الوحده المونتاج في السات باك مع احمد بن سالم شكرا كلي توجور فيفون في قمرت وحبيت une copie ما بون جو فولي ميم وقتها منى نور الدين على ليبوك ما نعرفش كانت تذكرني انا بالكدا نمثل الدور نتاع واحد يعيش في فرنسا داير نعيش في فرنسا وقتها وزوني من هنا واللي لا ايتي اكسبولسي وانا اختي اللي هي ناديه سمير اختي على فوق ناديه سمير هي مذيعه في اونتين 2 فرامون مازلت كي ماتت هي بون سي با ترو فيو الفيلم عنده مي كور نوماد معروف حطوه كور نوماد معروف تاع في توري بالهيبه وقتها ديريكتور دو فوتو يان لو ماسون عامل ما نعرفش بوكو دور 200 زور سومارين باللي كاميرا وحمد السنوسي معنا الله يرحمه وكان احمد بن اسماعيل توا معنا هنا في باريس زاد مثلت مازلت نتبع في التياتر مي توا بريت شويه في بون جي مون فيس كي برون لو ريليف يمكن جو بيان سو ان تران دو بوسي وكان الاوكازيون والله كان يستدعاني سي الفهري راني عندي ان سي في جي ان سي في فريمون جي ان سي في سي لو مي بون حبيت جوست نقول لكم اون جينيرال يا سي والله هذا سامي الفهري ونوفل الورتاني والتونسيه باهيه بصراحه مي اسي دو نو با فير كوبي كولي عملوا لنا حاجه تونسيه دو شي نو
ريزونابل، سيرتو على السياسه، على المشاكل في تونس، على نغلي شويه على تونس خاطر تو سكي بوليتيك مش عاجبني، وناس هنا مطيش على بور ريان وبرشا حاجات، سيرتو القانون نتاع الشيكات، ناس قبيله يحكيوا لي يسخفوا، وحكيت فيه الموضوع هذا، وبور ريان يحبوا يخلصوا، ولكن قال لك جيبوا الكل، حاجات جيبوا لنا حاجات هكا سبيسيال، حاجات ان بو مشاو الناس ضحايا، ثم ناس تحب تحكي، انا نقدم لك سي الفاري كان تحب كلمني، او كان عندي اليوتيوب نتاعي، جو بو تبروبوزي ناس هنا في تونس كي سون تري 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 بيان، سون بيان كولتور في تونس، انا كنت في باريس نعرفوا بعضنا، ويش يا خويا مرحبا بك، تنوريك ناس، عندنا دي ستوار انكرويبل هنا، عندنا دي ستار، عندنا حاجات مي ما تعرفوناش احنا نروحوا في تونس فاكونس هكا، وثم ناس زاد سيرتو جيب بالله بالله والله تو سخفوني برشا ناس، كان يا سي سامي تعمل مزيان في حكايه تونسيه، جيب لي زيستوار نتاع لي شيك، مساكن برشا هنا في البي في ريغل سيتياسيون، وهما ما نجموش يروحوا يعملوا غلطه ويخلصوا، مالغري انا عندهم دي زافير، ويحبوا يروحوا، يحبوا يتروتو لا سوليسيون، شوف لهم كي تلقاش اون سوليسيون، مش انا راهو اللي يقصدني، انا زي با بروبليم، راهو خلصت من اللي نمشي ونجي، اما ثم والله واحد تاب ولاده سخفني، حصيلو ياسي الفهري. عندي اليوتيوب نتاعي سامي غوميد، كان تحب عندي ان بون سي في نقدمه لك، جاي رمضان، وعندي بوكو ديدي، مانيش رياليزاتور، مانيش اسمه ستيفن سبيلبرغ، مي جو بو تيدي في حاجات تري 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 امبورطون، جي زامي فرونسي، انا الان واحد نعيط له الان موبيلي، وبرشا ناس دون الدومين دو سينما، اون بو سيدي، اون بو فوز دوني بوكو ديدي، si vous en voulez, y a pas de problème, on est là. Allez, merci et à bientôt.